السلام عليكم ورحمة الله. الغوالي متابعينا ومتابعين حساب رامي العطار. طبعا بين فترة وفترة كل ما تصلنا منتجات جديدة، تحديدا منتجات البشرة، ويكون عليها نتائج إيجابية والزبائن فعلا مستفادين من عندها، احنا نعطيكم تأكيد وجزم للمنتج حتى تستخدموه بكل أمان وبكل مصداقية وما تترددون أبدا. من ضمن هاي المنتجات هو سيروم لبان الذكر السكريت العماني الأصلي، أو زيت اللبان الذكر الخام العماني من إنتاج brand لسكريت. فعلا صار عليه سحب كلش قوي ونتائجه ما شاء الله مثبتة عندنا على مدار 4-5 سنوات. بين مرات فترات من الفترات ينقطع المنتج بسبب قلة المادة الأساس، بعدين من يرجع يتوفر احنا نعطيكم فكرة عنه. لسكريت خلاصة لبان الذكر العماني. طبعا اللي عنده إلمام وعنده معلومات عن لبان الذكر، أهم خاصية لبان الذكر هو خواص الشد، مكافحة الشيخوخة، باعتبار أنه هو فعلا يطلقون عليه منجم الكورتيزون الطبيعي، بنتائج كلش راقية بالنسبة خواص شد البشرة ومكافحة الشيخوخة، بالإضافة إلى نضارة البشرة وتبييض البشرة وتفتيح البشرة وتقليل نوعا ما الهالات السوداء والكلف. احنا نتفق وياكم انه الكلف والهالات والتصبغات هاي ما تروح، للامانه نقول لكم، بس نوعا ما تخف عليها بهذا المنتج، تشوفون فرق ان شاء الله. بالاضافه الى مكافحه حبوب البشره واثار الحبوب، يعني حبوب الشباب، فعلا ينطيكم نتائج كلش حلوه. بس ملاحظه بالنسبه اللي يستعملوه سواء كان عندنا بالعراق او بقيه دول الخليج، هذا المنتج ينراد له صبر، ماكو شيء بيوم وليله. المنتج تتعاملون ويا منتج طبيعي، المنتج الطبيعي مو مثل العقاقير الدوائيه والطبيه. المنتج الطبيعي نوعا ما يحتاج وقت بين ما تشوفون نتائجه ان شاء الله، بس بالاخير ينطيكم نتائج ايجابيه ونتائج رائعه للبشره وبدون اي اثار جانبيه تذكر. هذا احلى ما بالمنتج. فالعلبه يجي حجمها 60 مل، تكفيكم استعمال تقريبا بحدود 3 اشهر او 3 اشهر ونص. انتم عليكم تستمرون بشكل يومي، تغسلون بالليل قبل النوم 20 دقيقة او نص ساعة او ساعة، تغسلون البشرة بصابونة تناسب بشرتكم، ويفضل صابون لبان الذكر اللي يكون من انتاجنا داخل المحل. تغسلون البشرة وتنشفون، تخلون كمية بسيطة قطرات من هذا السيروم، ومساج بشكل دائري حتى يحفز كولاجين البشرة، الكل منطقة الوجه وممكن الرقبة، والى ان ينشف وخلاص تنامون به. والصبح تغسلوه بالصابون اللي يناسبكم اللي معتادين عليه بالاستخدام اليومي، وتنشفون البشرة. طبعا اول اسبوعين الى 3 اسابيع الى شهر ما تشوفون اي تغيير، لان هي حالة بناء بالنسبة لخلايا البشرة. من يبدي يتجاوز الشهر الاول ثقوا راح ينطيكم نتائج، نوعا ما استجابة، ما نسميها نتيجة. مع مرور الشهر الثاني راح تشوفون نتائج بحيث يخليكم تدمنون هذا المنتج وكلش راح تحبوه، حالكم حال الزبائن اللي يستخدموه. ثقوا عندي زبائن على مدار سنتين و3 يستعملوه، بين فترة وفترة يريحون البشرة ويرجعون ياخذون للسكريت خلاصة لبان الذكر ويستعملوه. المنتج سعره 25000 الأصلي ال original، محلنا نقطة بيع معتمدة للمنتج، ممكن تتواصلون ويانا نعطيكم تفاصيل أكثر. وحياكم الله وعلى العين والرأس.